يابا دجاجة مشوية ومحشية، تابعونا. نجيب كاسة نخلي بيها كمية زينة فلفل أسود، عودين قرفة، كم ورقة غار، وراح نخلي تقريبا نص كوب ملح، نص كوب ملح، خاشوقتين إلى 3 خواشيق شكر، بصلاية أقطعها قطع لا على التعيين وأخليها هي والقشر فوق الخليط، وأترسها مي بارد، وأبدي أخلط إلى أن يذوب عندي الشكر والملح. طبعا هاي الطريقة تخلي الملح يدخل داخل الدجاجة إلى النهاية وما تخلي بيها أي قطرة زفرة 100%. نجيب الدجاجة نخليها داخل الكاسة، إذا ما تغطت 100% بالمي نخلي فوقها شوية مي إلى أن تتغطى تماما. أغلفها كلش زين وأحاول أدوس النايلون إلى جوا حتى المي يدخل على كل الدجاجة. أشيلها أخليها بالثلاجة ليلة كاملة. شوية بصل أجيبه أقشره وأقطع مكعبات شوية ناعمة، فصين ثوم ضربتين أشيل من عندهم القشر وراح أقطعهم شرايح خفيفة، جدر أخلي بيه شوية زيت وراح أخلي بيه البصل، رشة خفيفة ملح، وأبدي أحمسهم على الخفيف إلى أن يصير لونهم شفاف، وأخلي الثوم وأطبخه دقيقة بس، مو أكثر ولا أقل، بس حتى ريحته تبدي تطلع والنكهة مالته تتغير. للبهارات خاشوقة كبيرة فلفل أسود، وخاشوقة كلش كبيرة ونص من البهارات 7 أو 7 بهارات، خاشوقة كبيرة كاري. وأتأكد إنه أحمسهم كلش زين بالزيت، النكهة مالتهم تبدي تتغير ويطلع عندنا غير طعم. نضيف فوقاهم نص كوب بازاليا مجمدة، المجمدة أحسن من الفريش لأن القشر مالتها يكون كلش طري وينوكل بسهولة. أضيف فوقاهم كوب كامل تمن وأحمسه ويا الزيت والبهارات والبصل والثوم والبازاليا. أخلي فوقها مي بحيث يصير عندنا أقل من أصبع فوق الارتفاع التمن، رشة صغيرة ملح أذوقه. اوكي تمام، اخليه يغلي والى ان يطبخ يصير عندنا التمن جاهز. هسه راح نسوي زبدة منكهة، زبدة عندي بحرارة الغرفة، راح اخلي فوقاها شوية زعتر فريش بس راح اشيل من عند الاعواد الكبيرة، اخلي فوقها خاشوقة صغيرة كاري، رشة زينة ملح ورشة زينة فلفل اسود، نخلطه كلش زين وصار عندنا هذا زبد منكه راح نستعمله حتى ننكه بيه الدجاجة مالتنا. ورق مال الزبدة أجيبه أقصه أخليه على شكل مربع، أطويه مرة ثانية أطويه على شكل مثلث وأطويه من نفس الزاوية، بعدين أجيب مقص أقصه، ترى صار عندنا دائرة بيرفكت. بعد ليلة كاملة أجيب الدجاجة راح أشيلها أصفيها من المي وأخليها بصحن على صفحة. المي هذا نقدر نخلي بيه دجاجة ثانية وهم نقعه يوم كامل. إذا تحبون الجلد مال الدجاجة يصير كلش كريسبي راح ننشفه بالكلينكس كلش زين، لازم يصير عندنا كلش ناشف، وأهم شيء ننظف الداخل مال الدجاجة، ندخل بالكلينكس ننظفه ونمسحه كلش زين. أجيب خاشوقة مال الأكل وأدخلها بين الجلد وبين اللحم، أفتح بيها مسام حتى أقدر أحشيها بالزبدة. راح نجيب الزبدة نلزمها بيدنا ونبدي نحشيها بين الجلد وبين اللحم، نحاول نركز على منطقة الصدر لأن هي هاي المنطقة اللي تنشف بسرعة عندنا أثناء الشوي. فقط عندنا هاي القطعة الصغيرة راح نخليها داخل الدجاجة. بعد ما كملنا راح نسوي شوية مساج للدجاجة، نوزع بيه الزبدة على الوجه، راح نجيب شوية من التمن ونحشيه داخل الدجاجة. أكيد عندنا التمن بارد. حتى نسد الجلد مال الدجاجة إما نستعمل خيط أو نستعمل شيش، أنا أحب أستعمل شيش حتى أقدر أشيله بكل سهولة. راح أشكه يمنى يسرى أو عبالك دا أخيطها. حتى الشيش هذا اللي يحترق بالفرن نجيب مقص ونقصه من فوق ونقصه من جوا. نجيب الدجاجة نخليها على الصينية اللي رتبناها قبل شوية، نلزم الأجنحة مالتها ونكفلها ورا الظهر، نخليها بهالطريقة هاي حتى الجنح ما يحترق. هاليوم راح نشوي الدجاجة مالتنا بالفرن مال باناسونيك NNCT 565M. صراحة هذا الفرن أنا كلش عجبني، جبار، عبارة عن مايكرويف، عبارة عن فرن أبو البانكا، وعبارة عن جريل، ثلاثتهم مدموجين سوية ونقدر نشغلهم كلياتهم بنفس الوقت. هاي الطريقة راح يقلل عندنا وقت الطبخ بشكل رهيب. راح نسوي له انبوكسينج. بالبداية عندنا كتالوج أكيد كالعادة، عندنا هنا من هذا كتيب مال طبخات نقدر نستعمله، عندنا هنا لزقات بالعربي بس ما راح استعملها، صحن قزاز مال مايكروويف، هاي الحلقة اللي نخلي عليها الصحن حتى يفر، وأكيد عندنا شنو بطل الفيلم الفرن. خلينا نفتحه ونشوف شكو بداخله. هاي شنو كوم أغراض داخله. أول شي عندنا هنا مثل السيباية نرفع بيها الصينية لي فوق، وهاي الصينية صينية مال بيتزا نقدر نشوي عليها بيتزا، والصينية اللي راح نشوي بيها الدجاجة، وهاي اليدة اللي نقدر بيها نشيل الصينية حتى ما تحترق ايدنا.
قبل ما نسوي أي شيء نخلي الحلقة بداخل الفرن، خلي فوقها صحن المايكرويف. أهم شيء الصحن يقعد بمكانه حتى يفر بكل سهولة وتوزع عندنا الحرارة. حتى أجهز الفرن للدجاجة راح أدوس روست تشيكن، بعدين راح يقول لي اختار وزن الدجاجة مالتك. أنا دجاجتي 600 غرام فراح أختار أقل وزن موجود واللي هو 900 غرام. وهسه ندوس ستارت. يطلع لنا هنا حرف بي يعني بري هيتنج، يعني يحمي نفس الفرن بعدين نقدر ندخل بيها الدجاجة. بدأ يصفر عندي الفرن، أفتح الباب أدخل بيه الدجاجة، أسد الباب وأرجع أدوس ستارت. 31 دقيقة تستوي عندي الدجاجة. 31 لأن حرارة مايكرويف تشتغل وحرارة الجريل وحرارة البانكا كلهم يشتغلون سوية. راح يطبخون الدجاجة هذه ب 31 دقيقة. بين ما تستوي الدجاجة، هذا موقع شركة الحافظ اللي يدزوننا هذا الفرن الكهربائي من باناسونيك. عندهم كل المنتجات هذه بموقعهم، عندهم توصيل مجاني كل أنحاء العراق والدفع أثناء الاستلام. بين ما تستوي الدجاجة راح نجهز بطاطا مقلية. ايش راح نسوي؟ راح نقشر هاي البطاطا بعد ما غسلناها كلش زين. إذا شفتوا أكو عيون سود داخل البوتيتا تشوفون هاي بالصفحة مال القشارة، هاي نقدر نشيل بيها العيون السود بكل سهولة. هسه راح نسوي جريمة بعالم الطبخ. نجيب زيت نخليه على النار، بس شنو الزيت بعد بارد نخلي بيه البوتيتا ونشغل النار إلى أن يبدأ عندنا الزيت يفور ويطبخها البوتيتا. صدقوني صح هاي جريمة بس تشتغل ويطلع عندنا بوتيتا كلش كريسبي وما شاربة ولا قطرة زيت. صدق جربوها وادعوا لي. راح نصفي البطاطا ونخليها على كلينكس. أول ما يطلعون هم حارين رشة زينة ملح وبس، بطاطا صارت جاهزة. خلص الوقت، صفر عندي الفرن يقول لي تعال اخذ الدجاجة مالتك. يا الله بسم الله، نلزم اليده طلعها من الفرن. الله دجاجة محشوية يعني مشوية ومحشية. هسه راح نبدي ببناء الطبق مالتنا. خليت شوية تمن على أطراف مال الصينية. هسه راح أشيل الدجاجة المحشوية وأخليها وين نص الصينية، وهسه راح أوزع على الأطراف مال الدجاجة البطاطا الكريسبي. قبل ما نقدمها نشيل السيف نفره شوية باش اللي يطلع. ولا هاي الدجاجة المشوية. هسه صار وقت شنو؟ ناكل ونشهيكم. اول شي خلينا نقص الفخداية. بسم الله. very juicy. راح نقص بس هاي واحد هيك. شوفون كمية الجوزز اللي بداخلها. السؤال الأول، شاهين البراين اللي سويناه ملح وشكر فلفل أسود وبصل وأي بهارات أنتم تحبوها تقدرون تخلوها وتنقعون بها الدجاجة ليلة كاملة. أهم شيء حتى شنو الملح يدخل داخل الدجاجة ويوصل إلى العظم. كلش مهمة هاي. أوكي. السؤال الثاني، شاهين شلون قدرت تسوي الدجاجة بطريقة كلش سريعة والجلد مالتها كلش كريسبي؟ الفرن هذا اللي وراي عبارة عن مايكروويف وعبارة عن فرن أبو بانكه عادي، اثنيناتهم مدموجين سوية. فمن خليت الدجاجة المايكروويف بدأ يشتغل والفرن أبو البانكه بدأ يشتغل والجريل اللي فوق هم بدأ يشتغل. دول ثلاثتهم اشتغلوا. المايكروويف طبخ الدجاجة من جوا، الهواء الحار والجريل اللي فوق قسم الدجاجة وخلاه هذا الجلد مالتها كلش كريسبي. فانطبخت عندنا الدجاجة عبالك بالفرن بس بوقت كلش قليل، يعني تقريبا 30-31 دقيقة الدجاجة مستوية. وإذا كانت الدجاجة مالتكم أكبر احتمال توصل 50 دقيقة، تعتمد. أوكي. السؤال رقم 3 وصلنا. البهارات والحشوة والتتبيلة براحتكم، أي نوعية تقدرون تستعملون وأي بهارات كيفكم. صراحة أنا أول مرة أستعمل هيك نوعية أفران بس جدا حبيتها، جدا سريع. أهم شيء ما يراد لهاي مال 20 دقيقة لازم أحمي الفرن يلا أدخل الدجاجة. 5 دقائق 4 دقائق رأسا يصير الفرن حار أدخل بيه الدجاجة وتطول تقريبا 40 دقيقة تستوي الدجاجة مو فوق لي ورا تصير الجلد كريسبي. كلش حبيته يعني. راح استعمله طبعا دائما واحاول استغني عن الفرن القديم. شكرا باناسونيك وشكرا شركة الحافظ اللي يدزونا هذا المنتج. راح احط لكم مواقع التواصل الاجتماعي مالتهم وراح احط لكم الويب سايت مالتهم تقدرون تسوون اوردر. عندهم توصيل مجاني كل انحاء العراق والدفع اثناء الاستلام. تستلم هذا سلم فلوس، ما تستلم كل شيء سلم. اوكي عيني. هسه راح نبلش نرجع ناكل نكمل اكلنا. باولي الجوسز مالتها شوفون شلونها سوبر جوسي. يابا رمضانكم مبارك. في مال الله.